واحد مع أحمد ملا طلال. السلام عليكم. اليوم جامعة الأنبار صدرت بيان مهم تعليقا على حادثة رفع صور الرئيس الأسبق صدام حسين من قبل بعض الطلبة أثناء حفل داخلي أقيم بالجامعة. وإجا بالبيان أنه المجلس يتابع باهتمام بالغ تفاصيل حادثة رفع الصور الممنوع تداولها وفقا للقانون. مجلس الجامعة أكد حرصه على وحدة الخطاب الوطني والابتعاد عن السلوكيات المنحرفة اللي تمارس وفق رغبات وإرادات شخصية لا تمت للوسط الجامعي والمجتمع الأنباري بصلة. البيان أكد أنه هذا الفعل ما يعكس موقف ورأي منتسبي الجامعة وطلبتها، وأعرب عن تمسك الجامعة بالثوابت الوطنية وفخرها بحجم التضحيات اللي سجلت من أجل تحرير أرض المحافظة ومؤسساتها ومنها جامعة الأنبار. البيان أضاف أنه مجلس الجامعة يضع هذه الحادثة موضع التصرفات المكشوفة اللي ترمي لإحراج الجامعة أمام الرأي العام ووزارة التعليم العالي والبحث العلمي. وانتهى البيان بالقول أنه القانون وإجراءات الجامعة راح تكون حاضرة بقوة لكل من يريد العبث بملامح اللوحة الوطنية العراقية. لكن لا الجامعة سئلت نفسها، ولا وزارة التعليم العالي سئلت نفسها، ولا الحكومة العراقية سئلت نفسها، ولا الطبقة السياسية سئلت نفسها. ليش طلاب كان أعمارهم 3 و4 سنين من سقط صدام يرفعون صور صدام؟ عموما هذا الملف أو هذا البيان استرعى انتباهنا اليوم. أما ملفنا لهذه الليلة فهو من حكومة إصلاح إلى وليمة مصالح. خلونا نستعير أهم صفة يتميز بها رئيس الوزراء، الهدوء، ونسأل ما هي الهوية المفترضة للحكومة الجديدة؟ الجواب أن تكون إصلاحية. ليش؟ لأنها جاءت بعد الخلاص من 15 سنة من المحن وآخرها محنة داعش، يعني المفروض نزعت الخاكي ولبست بدلة العمل. لكن اللي صار إنه هالاستراتيجية تفرغت من محتواها. بدل ما تجينا حكومة إصلاح اجتنا حكومة عرسواوية، وليمة مصالح وعراك بالأيدي والأسنان على المناصب. وبالنتيجة سرعان ما اتضح أنه عبد المهدي لا حول له ولا قوة، لا قدر يختار وزير ولا قدر يحاسب آخر. قبل آخر اجتماع لمجلس الوزراء مثلا انعرضت على عبد المهدي وثيقة بالصوت والصورة تدين أحد وزراء ببيع منصب مدير عام عيني عينك ب5 ملايين دولار. بعدها اتضح انه وزير ثاني بحكومته كان هو السمسار وله كومشن من المبلغ. اما باجتماع مجلس الوزراء فعبد المهدي عاتب الوزير البايع، فما كان من الوزير السمسار سوى انه التفت لعبد المهدي وقال له يا رئيس الوزراء عوف الموضوع بعدين افهمك. هل كان يأمره يهدده؟ هذا يجاوب عنه رئيس الوزراء لأنه هو ذكي وأكيد لقفها. هسه قد يجيك واحد حسن الظن ويقول لك الرجل معذور لأنه دون ظهر يحميه. والجواب الممكن عن هاي الشبهة هو سؤال افتراضي يقول طيب إذا كان صاحبنا دون ظهر فليش ورط نفسه بهالتكليف الصعب؟ هنا أكو اللي يهمس بأنه فكرة تكليف عبد المهدي أساساً ترهمت بالشافعات فقط
حتى يملصون رئاسة الوزراء من حزب الدعوة، بمعنى أن الرجل صار جسر للطيبين، وظيفته هو أن يكون معبرجي وخلي الدنيا تحترق من أجل هاي المهمة اللي اشتغلت عليها هواية أطراف داخلية وخارجية. وإذا صحت هالفكرة فمعناها أن حكومة عبد المهدي مكتوب ببيان ولادتها أنها حكومة انتقالية يرأسها رجل انتقالي ودون سلطة حقيقية. وحتى لا تنوخذ غيبتنا، هذا الكلام ما له علاقة بتقييم شخصية عبد المهدي المحترمة. صحيح الرجل نيته سليمة وعنده أفكار ثاقبة وهادئ، لكن الأصح إنه دون مخالب سياسية، رجل طيب وذكي وسط وحوش مرعبة، عندها خبرة هائلة باصطياد المغانم وتحويل الدستور والقانون إلى حمار يركب، وبطريقة يبدو أنه عبد المهدي ما عنده قدرة على مجابهتها. هسه عاد اللي ذاكرته شغالة أكيد يتذكر شعار رئيس وزراء حازم وقوي وشجاع اللي رفعته المرجعية. والتساؤل من ثم، هل ينطبق هذا على رئيس الوزراء الحالي؟ شنو اللي سواه ويدل على كونه حازم وقوي وشجاع؟ الوزير اللي باع منصب المدير العام أقاله، لو حتى أحاله لهيئة النزاهة. الوزير الثاني السمسار اللي قلعوا في الموضوع بعدين أفهمك، هل قال له خسئت والحق صاحبك؟ لا طبعا ما سواها، ونعتقد ماكو إمكانية يسويها قريبا، مو لأنه سيء أو مو قدها، بل لأنه هادئ أكثر من الحازم، العفو هادئ أكثر من اللازم. جاءوا به منزوع الأسنان، بعدين ذبوه بغابة الأسود وقالوا له ما تحتاج أسنان، لأن مهمتك مو الأكل بل العزل، وعزل حزب الدعوة ما يحتاج أسنان. فأجابهم بهدوئه وابتسامته وقال لهم: الآن وقد أنجزت المهمة، ممكن أسألكم سؤال؟ أنا رئيس حكومة إصلاح لو وليمة مصالح؟ أرحب بكم وحناقش هذا الملف المؤلم حقيقة مع السيد علي الدباغ السياسي العراقي المستقل اللي من زمان ما شايفيه، مو بس بالاستوديو ببغداد حتى ما شايفيه، حياك الله. كذلك مع الدكتور ليث شبر الباحث في الشأن السياسي، حياك الله دكتور. ومع عضو حزب الشعب الوطن يزن الجبوري، حياك الله يا استاذ. انا جيت اقدمك بصفه اخرى بس الجماعه ما قبلوا الشباب وياي. ها؟ اسمه بالحشد ومنصبه مفقود، سامع؟ حياكم النظيف الكرام. كنت قاسي بالتقرير على السيد عادل عبد المهدي؟ لو قاسي على الحكومه، لو قاسي على الطبقه السياسيه، لو هو هذا واقعنا. شكرا احمد. دائما انت يعني هو تميزك بهذا القساوه من الاعلامي ومن الصحفي، هو يكشف زوايا الظلام، وانت شجاع الحقيقه مو قدامك، وانما تتميز وبرنامجك يتميز بانك تكشف هالزوايا المظلمه. بغض النظر هسه كنت قاسي، اتصور انه بشويه ظلم على عادل عبد المهدي بهذا الوصف. زين. الرجل يعني التقرير قال ما اختار وزراء، لا، عادل اختار 4 وزراء اساسيين: وزير النفط، وزير الخارجيه، وزير الكهرباء، وزير الصحه، ووزير الموارد المائيه. 5 وزراء عادل اختارهم دون التدخل من الكتل السياسيه. هذا الفضل يعود لسائرون. اي بالتأكيد. السائرون أقرت منهج جديد في هذه الحكومة بأنه كل الكابينة كانت تريدها، لذلك هم من البداية، بس بعدين الظاهر انقلبت المصالح، لأنه صار مثل فعلا صار أكو نزاع وخصومة وتكالب ووليمة وتقسم كعكة، وهذه المشكلة مأسور بها كل رؤساء الوزراء. نظامنا برلماني، والبرلمان يجب أن يصوت، والآن واضح أنه عادل عبد المهدي الوزارات اللي تقاسمتها الكتل السياسية أكو أزمة، والأزمة هي امتداد لأزمة العراق، أزمة العراق السياسية اللي أكو تنازع وخصومة وصراع على المصالح وعلى المناصب وعلى المواقع، وهذا الصراع ممتد ما انتهى. الآن الصراع يشهد أوجه في وزارة الدفاع ووزارة الداخلية توضح، لكنه حقيقة
عادل طبيعته هي هاي، يعني مو طبيعته الخصومه، طبيعته حل المشاكل. طبيعته يشوف هاي الاخطاء الكارثيه بالتشكيل ويبقى يكون رئيس حكومه بهذا الظرف الصعب، وهو اجى بشعارات اصلاحيه. صحيح. وكنا نتذكر النهج اللي حكى به طيله كتابته لافتتاحيات العداله، شنو اللي جبره يقبل بيش موضوع؟ جبره بانه هي الان اكو فرصه ان ينفذ هذا اللي بباله. اجى مع شروط هو فرضها، ولاول مره رئيس وزراء يفرض شرط على الكتل السياسيه. ولا واحد من لا جزء من الشروط ولا واحد منهم تحقق. لا جزء من الشروط نفذت، انت تراها لكن الاخرين يرون لا جزء منها تحقق، جزء منها وهو يتصرف بالممكن. الممكن انه الكتل السياسيه ماسكه بخناق الوضع، والاحزاب ما تقبل تتنازل عن مصالحها. صار لهم من 2003 لحد الان، من اول حكومه تشكلت لحد الان. هو لو كان غير عادل عبد المهدي يقول لك انا الكرسي ابيع مبادئي قيمي على مود هاي نقطه له. اي قصدي لو غير عادل عبد المهدي يقول لك اوكي اقبل بالكرسي. شلون عادل عبد المهدي نعرف خلفيته ونعرف تاريخه ونعرف عقليته وفكره يرضى بهاي الكوارث اللي جايه تصير؟ اقول لك الان اكو وزارات تشكلت بقلم رصاص انكتب الوزير قبل ما يروح للمنصه رئيس الوزراء، قلم رصاص انكتب الوزير وراح لهناك لانه ارضاء للكتل السياسيه، والنتيجه شنو؟ فشل متلاحق في فشل متلاحق. هذه صارت. عادل عبد المهدي الان خط منهج جديد، طبعا بالتاكيد سائرون ساعدته بانه يخط هذا المنهج الجديد، انه الان انتم اتركوا لي الاساسيين، الان انتم لا يمكن بعصا موسى مره واحده الكتل السياسيه تتخلى وتصير نرجسيه وتتخلى عن كل مصالحها وتقول للعادل عبد المهدي لك مطلق الحريه. جيد. هذا الكلام شعار كان لكنه جزء من عنده لم ينفذ، وهو تصرف ضمن الممكن بهذا الواقع اللي موبوء. جيد دكتور ليث، هذا الواقع الموضوع ما راح يعني خلينا نقول يسلب صلاحيات السيد عادل عبد المهدي ووزراء الاربعه او الخمسه اللي هو اختارهم، اللي يبدو انه راح يركز على ملفهم، و17 وزير خليه ياكلون ويوصوصون. استاذ احمد، شوف اولا انت قلت في بدايه التقرير انه كنت قاسي او غير قاسي، حقيقه مهم ان يكون الاعلام قاسي، لأن الإعلام مو مهمته تجميل صورة المسؤول، وإنما مهمته أن يوضح للمسؤول شنو الأشياء السلبية الموجودة اليوم في على أقل تقدير على الشارع، لأن الإعلام مهمته أن يكون عين يرى بها المسؤول الحقيقة من دون مجاملة، من دون مكياج، من دون ميك اب، من دون عمليات تجميلية. شو يطلعنا من غير ميك اب؟ غير ذا نطلع من غير ميك اب بالتلفزيون. بس أيضا يعني أتفق مع الدكتور علي الدباغ، احنا الواقع السياسي اليوم اللي يمر به العراق هو واقع حقيقة كله واقع مؤلم، وعادل عبد المهدي مو غريب على هذا الواقع السياسي، وال 15 سنة اللي هو يعني نعتبرها من الفشل السياسي في العملية السياسية 100% سيد عادل عبد المهدي كان جزء من هذه العملية السياسية، ويتحمل أيضا قسم من هذا الفشل في هذه ال 15 سنة الموجودة حقيقة. لكن يعني الزخم الذي جاء به سيد عادل في قبل شهرين من تشكيل الحكومة أو قبل 3 أشهر من عملية التكليف، اليوم 100% الجمهور يعني خلينا نقول كانت ثقته بالسيد كبيرة جدا في بداية التكليف، باعتبار أنه السيد عادل جاء لكي يغير، جاء لكي يصلح، جاء لكي يكون يعني فد مرحلة انتقالية نحو خاصة مع ما أشيع على أنه مدعوم من النجف بالضبط ومؤيد من النجف ومرشح النجف. اي نعم. هسه هذا الموضوع حقيقة اليوم غامض، احنا دائما نتساءل اليوم مرشح يعني سيد عادل مرشح من؟ مرشح التوافق الذي جاء من الكتلتين الكبيرتين، ام هو مرشح النجف، ام هو مرشح مثلا التوافق الدولي؟ حقيقة انا اعتقد لا، كل هاي الاشياء مو صحيحة. انا اعتقد هو مرشح الانغلاق السياسي اللي وصلت للعملية السياسية بعد ما جرى في الانتخابات الأخيرة عزوف الناس عن الذهاب إلى الانتخابات، ورسالة كانت واضحة جدا لقادة العملية السياسية بأن الجمهور في الانتخابات المقبلة لن يخرج إلى الانتخابات ولن يذهب إلى الانتخابات. فجاءوا بالسيد عادل عبد المهدي يعني هو كأنما طريقة إحياء لهذه الأحزاب اللي فشلت خلال 15 سنة، باعتبار أن السيد قاعد في بيته لمدة 2
سنتين ولم يدخل في انعاش هو انعاش لثقة الجمهور. هو انعاش زين، الطريقة والآلية اللي قبل بها السيد هو عادل انعاش عبد المهدي للجهتين. بتشكيل الحكومة، هل راح تساهم بهذا الانعاش؟ لا طبعا. لذلك انا اقول يعني قد اختلف مع الدكتور علي الدباغ، صحيح الكتل السياسيه تتحمل جزء كبير قد تكون معه، بس لكن السيد عادل ايضا يتحمل. المفروض السيد اليوم ما يقبل تشكيله الوكابينه الحكوميه لمده شهرين ليست مكتمله، المفروض كان يعني خلال هالفتره، واحنا حاولنا جهد الامكان ان ندفع بانه يروح السيد عادل الى البرلمان بقوه بالحزم اللي طلبته المرجعيه. 4 سنوات سيد، 4 سنوات قبل بانه حكومه ناقصه 4 سنوات. طيب ما يخالف، احنا اذا يعني احنا هل ناخذ النموذج السيء ونقايس به ونكرره؟ لان هو مجيء السيد عادل اصلا جاء للتغيير، يعني لتغيير ما جرى في خلال 15 عاما، فيجب ان تكون كل حركه السيد مبنيه على هذا الاساس، والا كان يبقى مثلا السيد حيدر العبادي او اي شخص اخر من الكتل. والتغيير صار استاذ يزن، التغيير صار سواء باولا اخراج السلطه من حزب الدعوه اللي كان هذا هدف كثير من القوى السياسيه وقوى مؤثره غير سياسيه ونجحوا. هدف كل القوى السياسيه مو الكثير. كل عدا حزب الدعوه. عدا حزب الدعوه. لا وجزء حزب الدعوه، جزء من حزب الدعوه كان من ذاك حزب الدعوه. زين، صحيح. هم عنده كان نيه انه يتخلص من هذا العبء الكبير اللي اسمه السلطه. هو السبب صار انه انقسم حزب الدعوه، هذا اللي سبب. بالنتيجه يا استاذ يزن وصلنا الى حكومه من اقيس التحديات اللي قدامها. يعني هسه اخبارها قامت تطلع اول شهرين، ما اتفائل خير. يعني أنا أتفق ويا التقرير بشكل كبير أنه هي حكومة، خلينا نسميها حكومة انتقالية. أولا إخراج السلطة من حزب الدعوة، هذا شيء أساسي. زين. أنت اليوم إذا تشوف الحراك السياسي لأغلب الأحزاب السياسية اللي موجودة، خاصة الأحزاب السياسية الشيعية، الكل يطمح ل 2022، الكل من الآن يعمل 2022 ويجوز أقل، ويجوز أقل للانتخابات القادمة، خلينا نقول زين. أو للحكومة القادمة. أخذها من حزب الدعوة لإحدى الأطراف القوية كان يصير عليه اعتراض من الطرف الآخر. يعني إذا راحت باتجاه التيار الصدري أو الأخوة في سائرون، الأخوة في فتح يعترضون، إذا راحت لفتح في سائرون يعترضون، الحكمة أيضا يطمح نفس القضية، أكو صراع قوي. السيد عادل كان هو الخيار الامثل بالنسبه لكل هاي الاطراف، انه مو لك يا اخي، البلد اللي ولا لك، نجيب طرف ثالث. فحكومه انتقاليه، ثانيا ما عنده كتله حزبيه حقيقيه. الشروط اللي وضعت عليه تاكد هذا الكلام، يعني اول شرط نوضع عليه انه يا اخي لا ترشح في الانتخابات القادمه، ما تسوي كتله ولا تدعم احد. واكدها اول البارحه من شامل الحسينيه. طبيعي بعد هذا ترشح الانتخابات السابقه وما راح ترشح شرط اساسي، هذا شرط اساسي، شرط اساسي. فهو لا يشكل تهديد لاي من هذه الاحزاب. هسه اللي تنازل عن وزارته انا اعتقد كانت حركه ذكيه. يعني انت اليوم التنازل عن وزاره مالتك، انت صحيح خرجتها من حزب الدعوه، لكن من المقابل انت مو شريك في هذه الحكومه، تقدر باي لحظه تسقطها وتقدر باي لحظه تعارضها. اكو احزاب اخرى خاصه الاحزاب الجديده اللي حصلت مقاعد بالجديد او اللي صار لها دور اكبر، كان مثل يعني الاخوه في العصائب او في السنه مثلا خميس الخنجر على سبيل المثال، ركضوا باتجاه وزارات لانه يريد ياسس وضع سياسي واقتصادي، يريد يقدم خدمات للناس، يريد يلم جمهور الانتخابات القادمه ايضا. واعتقد اغلبهم سيفشل، الاغلب يعني من الواضح بهذه الطريقه اللي راح تصير. الحكومه حتما مو حازمه، مو حازمه حتما ولا قويه ابدا ولا شجاعه نهائيا. هذا كلام مو حقيقي. يعني احنا عندنا مؤاخذات كثيره على حكومه الدكتور حيدر العبادي، ولكن الدكتور حيدر العبادي حازم اكثر من السيد عادل، حكومته كانت حازمه اكثر بكثير. يعني الدكتور العبادي حازم اكثر من بكثير، ماكو مقارنه. بكثير، اي والله طبعا ماكو مقارنه. زين. حكومه هادئه ما تزعل احد، لن تتخذ قرارات، تشتغل بهدوء تمشي وضع، زين، تمشي الامور مثل ما هي، زين، لا تخرب الوضع. هو كان عنده فرصه كبيره طبعا، فرصته هائله، هذا الدعم اللي جاء مرجعيه كل الكتل السياسيه، واحد قاعد بالبيت يجي يصير رئيس وزراء بهاي الطريقه، شعبيا الناس تأيد هذه الطريقه اللي اجى بها، هو شخص ايش اثبت باختصار؟ ايش اثبت؟ استثمر هاي الفرصه؟ ابدا لا، ما استثمر، ما استثمر. زين، هذا اللي نقصده يا استاذ عادل، نقول انه إذا اعتبرنا حكومة السيد عادل المهدي جسر، مجرد جسر فترة انتقالية، من يقول تكمل 4 سنوات عن هالحكي؟ خاصة احنا ننظر لها على أنها حكومة إصلاح.
وإذا تتحول إلى وليمة مصالح، تقاسم، مكاسب حزبية، مكاسب شخصية لبعض الشخصيات ووزارات. شلون انا يعني شلون أأمن انه هاي الحكومة ممكن تعبر بينا 4 سنين قادمة؟ طبعا هذا محكوم الأربع، ما حد يقدر يتكهن انه تستمر ولا ما تستمر، هذا الامر منوط بالمستقبل وبالكتل السياسيه وقناعتها بالاداء، لكنه شنو تغير؟ هي الكتل الاحزاب اللي فازت متمسكه بسنونها بالسلطه، اللي تغير اكو كتله فازت وهي سائرون اتفق مع الجماعه بالفتح انه على فد منهج، المنهج كله انت تقدر تطبق المنهج فجاه من طفره من الارض الى السقف مره واحده؟ ما يمكن. الوضع السياسي مكبل ومثقل بتاريخ وبوضع وبدوله عميقه تمكنت من السلطه. كل الأحزاب تمكنت دون استثناء، تمكنت من السلطة ومسكت بأسنانها وما مستعدة تتخلى. الآن اجوا الجماعة خطوا منهج جديد، هذا المنهج لا يمكن تحقيقه 100%. فأنت ما يمكن تجي تطلب عصا موسى فجأة الناس تتحول إلى ملائكة، والأحزاب تجي تتخلى عن كل مصالحها من أجل الوطن. ماكو هذا الحكي، هذا بأدبيات الأحزاب ما موجود. مصالح الحزب تجي قبل مصلحة الوطن والناس، وبالتالي فأنت كنت تتصرف ضمن هالممكن. هذا الممكن شو تسوي به؟ ممكن أنا أتحقق جزء من عنده، الجزء الثاني ما تقدر. لو يجي هسه علي بن ابي طالب هنا بالعراق هسه الان على الحكم مثل ما اجى، هم تصير اكو ازمه ويا الناس ويا الكتل السياسيه، اذا الكتل السياسيه ماسكه تصير ازمه ما تتخلى الكتل السياسيه، ما مستعده تتخلى لانه اكو تجربه. لا علي بن ابي طالب على الاقل شو عقيل، مو رئيس وزراء يجي فيديو يشوف وزيرين متفقين على بيع منصب ويعبرها ويمشيها. انا بصراحه انا ما اعرف التفصيله، انا اتمنى كنت اعرف التفصيله حتى اجاوب، لانه انا مشوي الوزير. لا انا مو متحدث لا باسمه ولا اعرف تفاصيلها. واذا كانت هذه طبعا بالتاكيد يجب ان تكون بها حزم وقوه ومحاسبه. لكن انا اقول الان خلينا نتكلم عن الاداء العام بدل ما ناخذ مفرده. هذا الوضع السياسي ليش المفرده ما تعكس لك اداء؟ لا ما تعكس. لا مو بالضروره الحديث عن بيع وزارات. لا الكلام عن بيع وزارات، هذا المنهج موجود في مجموعات وكتل سياسيه، اللي يبيع الوزارات واكو كتل مصالح ذات الشيء، كتل مصالح تجي تجيب الوزير تقول له من البدايه ترى انت تشتغل لنا، طبعا من حزبه بالتاكيد. وهذا كل المنهج من اول حكومه تشكلت لحد الان، انت وزيرنا، انت تجي تشتغل لنا بشغلتين، احنا نحميك نغطيك، ما حد يسالك ما حد يحاسبك، انت تاخذ جزء وتغنى الجزء الثاني. هذا موجود بكل الاحزاب وليس سرا. الان انت تريد تحول هذا الواقع الى دوله جمهوريه الفاضله، ما يمكن تحوله، لازم اكو خطوه انتقاليه، هي خطوه انتقاليه بهالمعنى، اما مو خطوه انتقاليه فقط طلعت من ايد حزب الدعوه. أنا أتفق الأخ يزن التعبير كلش عجبني أنه قال إجماع الكتل السياسية على أنه تخرج من حزب الدعوة، هذه مو كافية. الآن مطلوب من حكومة عادل عبد المهدي، بعد ما الآن اكو 20 وزارة تشكلت بقت وزارتين، الآن تقريبا شبه مكتملة، والقضية ما يلام بها عادل عبد المهدي الآن، ولا مطلوب من عادل عبد المهدي يقول ما استقيل أنا، ولا يترك الساحة بهالسهولة، لا، يقاتل لآخر نفس يقاتل بهذا الموجود، بهذا الوضع الموبوء، وضع سياسي منقسم هاش بمشاكل إقليمية بمشاكل دولية، مشاكل ازدادت، يجب أن يتصرف ضمن هالطريق المليء بهالأشواك ويعبر إلى مرحلة. أنا أعتقد تماما أنه عادل عبد المهدي عنده رؤية ويستطيع أن يعبر بجزء منها، يستطيع أن يحقق جزء فوق الأرض، يطلع فوق الأرض على كل هالصراع السياسي اللي موجود. ولا أعتقد بأن الكتل السياسية راح تجي في يوم من الأيام تجي تفكر في يوم من الأيام تجي تسقط عادل عبد المهدي، لأنه أكو أزمة أكبر من موضوع إسقاط عادل عبد المهدي، ولا أحد يجب أن يفكر، على الرغم من أنه مش يعني تفكيرهم هذا جاي نابع من مصلحة وطنية، لا، وإنما قال لك استاذ يزن، قال كل الكتل السياسية الشيعية خاصة طمعانة برئاسة الوزراء، شو يصبرها 4 سنين على عادل عبد المهدي؟ أنا أتصور أنه ليس من السهل أنه الآن بهالمرحلة إلى ال4 سنوات، مو القضية مو هيك بهالبساطة أنه الكل راح يريد يجي ياخذ رئاسة الوزراء والكل، هذا منهج نخط الآن جديد، اكو قوة جديدة دخلت بالوضع العراقي، قوة الشارع قوة هائلة جدا لا حدود لها، قوة النجف قوة هائلة لا حدود لها، الكتل السياسية الآن اكو بداية انحسار للدور، تريد انت ينحسر 100%، عادل المهدي ما يقدر يسوي، مو عادل عبد المهدي، لو قلت لك هسه لو يجي
اي واحد ثاني غير عادل عبد المهدي لا يستطيع ان ياخذ الكتل السياسيه 100% ما بيدها، لا يستطيع. الان اكو مرحله عادل اجى اختار الكتل السياسيه، النفط مهم جدا، الخارجيه علاقات خارجيه مهمه، الكهرباء اساسي في العراق هو سبب الازمه، هذه شغلات راح يمسك الملف الاقتصادي هو يتابعه بهذا لانه هي الشغلات الاساسيه هنا. انا اتصور هذه الاساسيات شلون يطلع منها عادل عبد المهدي، هذا هو وحكمته وقدرته وهدوءه، وهذا الهدوء له وليس عليه. الان صحيح هو طبيعه الرجل هذه، طبيعه الرجل ان يتعامل مع القضايا بهدوء ويحلها بهدوء، ما يحلها بهالهوسه وبهالخصوم. جيد، تقييمك دكتور لي؟ يعني انا اسمع حديث الدكتور علي الدباغ، هو المفروض كون انا اكثر يعني الدفاع عن السيد اي بحكم التاريخ، بحكم العلاقه، التاريخ والعمل سويه، بس الحقيقه احنا يعني ما يصير نتحدث فقط بالاحلام، اكو وقائع اليوم خلال شهرين ممكن ان نجد اكو خط بياني صاعد او نازل او متراخي. هل هي الحكومه المرجوه؟ هل هي الحكومه المرجوه؟ نشوف الفكره الرئيسيه، مو الفكره الرئيسيه اخراج الوزاره من حزب الدعوه، اذا كانت هذه فكره الاحزاب فتحسن لها يعني حقيقه. الفكره الرئيسيه كانت ان يجدون رئيس وزراء صالح ومصلح. إذا أنت ذكرت الشق الأول في تقريرك بأن الرجل دمث، متواضع، أخلاقه طيبة، مفكر، كلها صحيح، لكن احنا محتاجين إلى رجل حازم ومصلح حقيقة. اليوم احنا عندنا في الوزارات أكو أشياء تطلع أمامنا وبالتالي على أساسها يعني ننطي رأينا. كمثال مثلا في وزارة التربية من ظهرت موضوعات المناهج وكانت أكو حلقة كاملة عندك أنت فيه. ماذا أخرجت وزارة التربية من بيان؟ قالت انه هذا مؤامره على العراق، ايادي خارجيه، وهذا المفروض يعني من يطلع من وزاره يعني الحكومه، يعني المفروض الحكومه تحاسب الوزاره وتحاسب من اخرج هذا البيان حقيقه. ايضا في مواضيع اخرى، في حتى موضوعات الوزارات اللي اختارها السيد عادل حقيقه، اليوم يوصل لنا اخبار انه الفاسدين نفسهم واللوبيات نفسها جاي تدخل الى هذه الوزارات نفسها وتعيد انتاج نفسها من جديد، مثل وزاره الصحه اليوم في كيماديا. خلي يقول لي الدكتور يعني اللي هو رجل مستقل ومعروف، منو اللي اختاره لهذه المؤسسه؟ علاء، دكتور علاء العلوان تقصد؟ نعم، منو اللي اختار رئيس كيماديا قبل 10 ايام؟ زين، في الكهرباء، في وزاره الكهرباء الرجل صديقنا، احنا يعني نتحدث هنا ما يتحدث بمفهوم الصداقه ومفهوم يعني العلاقات الاخويه، مفهوم الاصلاح، مفهوم الاصلاح، مفهوم الوطن. انا اقول اليوم على السيد عادل ان ينتبه حقيقة إلى أيضا حتى المؤسسات الوزارية، وأن يشوف ماذا يحدث في هذه الوزارات. أنا أكد لك اليوم، وإذا جبت موظفين وعلى لقاءات سرية، يعني الموظفين المخلصين النزيهين في هذه الوزارات مستاءون من القرارات الوزارية التي تحدث في هذه الوزارات. وزارة الزراعة، من اللي جاء مدير مكتب وزير الزراعة؟ في مكتب رئيس الوزراء أيضا هناك ملفات كثيرة حقيقة. احنا صح اليوم شهرين نقول ما يخالف، والحكومه غير مكتمله، وهذا ايضا اذا الشهرين الحكومه غير مكتمله ونص نص. لا، هذا حقيقه يعني ما ينطي ثقه للناس بانه هذه الحكومه ستنهض بقوه. وهذا الحديث من نتحدثه احنا ويوصل للسيد عادل عبد المهدي، احنا نريد ياخذ قرار حازم حقيقي، وان يشوفون الناس بعيونهم. يقول لك مو بيده، لا اذا مو بيده، لا اذا مو بيده خلاص بعد اسير لرغبات الكتل، وهاي الفتره يراد لها زمن. لو من اول يوم لو انتهت القضيه، لو احنا عندنا لو يذبح البزون، لو ماكو. اليوم احنا محتاجين حقيقه رئيس وزراء قوي وحازم. اذا السيد عادل عبد المهدي هادئ، وانا وصفته بكثير من المقابلات، قلت هو متمرد بعقلنا، حالم بعقلنا، ما يخالف، بس الناس ايضا تريد تشوف بعض القرارات حتى تقدر تدعم السيد، وهي داعمه حتى بمساله الاعلام. وانا اتلقى كثير من الرسائل حقيقه، ومن اليوم مثلا دزوا لي رساله من رجال الاعمال ورساله الى السيد رئيس الوزراء ينادونه بان يخلصهم من مجموعه تساومهم على مشاريعهم، ومجموعه معروفه وبالاسماء ذكروها. لازم نسمع قرارات حقيقه في موضوع مثلا هذا الوزير، انا سمعته بالاعلام ودزيته حتى الى للسيد رئيس الوزراء. كنت اتمنى ان يطلع
بيان حقيقي. اذا هي جلسات مجلس الوزراء مصوره تطلع بالصوره، اذا نفي او اذا اثبات ونعرف شنو الوزيرين اللي الإجراء. باعوا منصب مدير عام. نعم. لا، لازم يكون اكو موقف من رئيس الوزراء. انا برايي خلال الفتره هذه حقيقه يعني احنا حسينا رئاسه الوزراء ما موجوده بالساحه، ما موجوده بقوه على اقل تقدير. اكو اشياء مهمه صارت مثل فتح شارع الخضراء، نقل الحكومه الى خارج المنطقه، ما يخالف بس اكو ما يخالف. بس القصد انه الناس تريد قرارات واضحه شفافه. لا، هو السؤال بعد اقول لك اكثر. ابو البصره، نعم. ابو البصره شو يستفيد من فتح المنطقه الخضراء؟ صحيح. المتظاهر بالبصره. نعم. وبالبصره شو فتحت يستفيد؟ الخضراء يعني وبالبصره شو يستفيد مثلا من زياره الحسينيه او بوب الشام؟ وحتى هذه الزيارات حقيقه انطت انطباع انه رئاسه الوزراء مو حازمه مو قويه. هذا انطباع يجب ان يصل الى السيد عادل، لانه اليوم هو ليس في رئاسه الجمهوريه ولا في وزاره النفط ولا في وزاره انا اتوقع استاذ يزن يمكن نفس رايك، لكن اسئله استاذ يزن هو ليش احنا نفسر القوه على انه الصوت العالي وعلى انه البيانات القويه وعلى انه الشماغ مثل ما يقولون احنا الشماغ هو الزين؟ لا، قمه افضل انواع القوه هي قوه الهادئ والصبور. استاذ احمد، اولا انا لا اعترض على هدوء سيد عادل، يعني ما اشوفها اصلا مثل عليه ولا اشوفها شيء خطا. زين. اصلا انا ما اريد رئيس وزراء حازم، خليني اقوم اشطط حيطان ويوم يصدر عليه امر قبض وانا في العراق وماشي انا وغيري. الحازم ما بفضل هو شخص شيء جيد، يعني احنا اذا نقول القوى السياسيه قبل 4 سنين انا اتفق ويا الدكتور ما راح تحاول على اسقاط حكومه عادل عبد المهدي، اسقاط حكومه عادل المهدي مو الاحزاب ما عندها بديل، لو عندها بديل كان ما جابت سيد عادل اصلا من البدايه. هم يطمحون 2022 حتى يتغيروا لانه ما كتله اكبر. انت تضمن ولكن لا تضمن الشارع من 2022. انا اقول الكتل السياسيه حكومه بهالاداء بهالتشكيل بهاللي وصفه دكتور ليث، تضمن الشارع من 2022. انا ايش اقول من 22 اللي ممكن يسقط الحكومه هي مو الكتل السياسيه، هو الشارع. والشارع ما يسقط حكومه، يسقط نظام سياسي. انت اليوم البلد اي طبعا الشارع يسقط نظام سياسي، ومو بس عندك الشارع، انت اليوم عندك الشارع وعندك المنطقه ايضا ما نعرف وين رايحه. يعني حتى صار اكو توافق دولي على شخص مثل سيد عادل انه الكل خايف من الثاني. يعني لا احد يريد يجيب احد قريب على معسكر السعوديه والامارات وامريكا، ولا يكون قريب جدا على معسكر قطر وتركيا وايران، لانه اكو صراع مؤجل ومبين واضح امام الكل الان. هذا الصراع ورا سنه ورا 6 اشهر ورا 2 ورا 5 سنين ما معلوم، ولكن صراع قادم بالمنطقه واضح محسوم واضح كلش القضيه. كل التقارير تشير الى ذلك، كل الناس تقعد وياهم يتكلمون بهذا النهج، تقعد ويا الامريكان، تقعد ويا الاتراك ويا السعوديين ويا الكل. جيد. واضح انه اكو صراع واحنا بنص هذا الصراع. القوى السياسيه وحكومتها ورئيس حكومتها حاسين بحجم هذا الخطر ابد. ما حسوا بهذا الخطر لما صارت مظاهرات البصره وصار اكو اقتراب لاقتتال شيعي، حسوا بالخطر هنا، راحوا اندفعوا باتجاه سيد عادل بسرعه. خففوا هذا التعنت مالتهم، انا رئيس وزراء لا من عندي لا من عندك، انا الكتله الاكبر لا انت الكتله الاكبر. اعتقد الان رجعوا وارتاحوا شويه. زين. طبعا هاي راحوا خطا استراتيجي اللي هو البلد كله مهدد، وضع الاحزاب هاي كله مهدد، النظام السياسي كله مهدد في البلد. زين. الفساد اللي موجود في المحافظات، رئيس الوزراء اليوم اذا ما يسوي اصلاح حقيقي، انت اليوم واحد قاعد في قريه يقدر واحد يسوي اصلاح بالبصره، مو لازم عنده ادوات، لازم عنده مجلس وزراء. مجلس وزراء عنده كتله نيابيه تسند هذه الحكومه، المفروض هيك يلا يسوي اصلاح. يحتاج تشريعات البرنامج الحكومي اللي ذكره رئيس الوزراء اللي انا اعتقد شبه مستحيل ينفذه، اعتقد يحل جزء كبير من الازمه. احنا اليوم راح يجينا صيف 4 اشهر 5 اشهر يجي الصيف. هذا الصيف اذا بقت به مشكله الكهرباء حكومه ما تعبر ورا الصيف ابد، مستحيل. والمشاكل الناس مشاكل بسيطه، كهرباء، وهالمره الكهرباء الوزير اختار السيد عادل عبد المهدي. صحيح هو يتحمل، يعني يتحمل مباشره. صحيح. بس انا بس عندي ملاحظه واحده. رئيس الوزراء مو فقط مشكلتنا احنا في مجلس الوزراء، يعني انت اليوم احنا مشكلتنا بالعراق الاساسيه اللي كنا متفقين عليها انه ماكو لا حساب ولا ثواب في البلد ابد. يعني اللي يغلط، وهذا النهج ماشي حتى مع عادل عبد المهدي، حتى مع سيد عادل. يعني انت الوزير اللي يبوق اطلعه، شنو اطلعه؟ الوزير اللي يبيع له منصب
اخليه يعوف هاي الوزاره مال الوكاله يرجع بس على وزارته، وين اكو شيء بالدنيا؟ ما موجود هذا الشيء بالعالم، بس بالعراق. اكو وزراء اليوم بالكابينه عليهم ملفات نزاهه ما شفنا اي شيء. شو وهذا الامر ينطق زين، الفساد مالتنا فقط بالوزارات، يعني انت اليوم اني قلت الاحزاب الفلانيه تستغني عن هذه الوزراء، عن هؤلاء الوزراء، مو الوزراء بس الوزارات بقت استمرينا الاحزاب على 3/4 الوكلاء بعدهم، مدراء العامين بعدهم، الهيئات بعدها، واليه تبديلهم راح تكون بنفس الطريقه. نفس الطريقه. من الان هسه انت اخواني اياك تدري وكلنا نعرف، نقعد بالاجتماع بدنا نسمع. من الان العرض مفتوح، هاي الهيئه الفلان، لا مو هاي الهيئه، هاي الهيئه اضبط، من تجيب عليها تبيعها وتستفاد من عندها، هذا كل يعني حتى في المناصب، في المدراء، في الوكالات، في كل مكان. اي بس سيد عادل عبد المهدي ما يعرف هاي التفاصيل. منو ما يعرف؟ سيد عادل عبد المهدي اذا ما يعرف مصيبه، اكو غلط يعني. ما يعرف. اذا ما يعرف اكو كارثه. واذا يعرف؟ واذا يعرف الله يساعده. زين. على كم وزير حكينا هسه؟ مرنا دكتور ليث على وزاره الصحه، هناك الاستاذ يزن مرنا على وزارتين، اقول لك وزاره ثالثه. وزير في الحكومه الحاليه صار عليه لغط هوايه. زين. موقف مصالح رجل اعمال شهير. موقف مصالح هذا رجل الاعمال صار له دورتين تقريبا يشتغل مع هذه الوزاره، وعنده مشاريع ضخمه. وقف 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 الا تمر عليه لاعب بي طوبه، بس مو برجل لاعب بي طوبه بيده. اي يعني هاي وزراء هذا ما لا انكر ان يعني الوضع السياسي مثقل، ولا يمكن، انا مؤمن بانه لا يمكن ان فجاه نصحى من الصبح ونشوف الجمهوريه الفاضله انه تحققت بالعراق وصاروا الناس ملايين. لا انا احكي عن عادل عبد المهدي، انا اتكلم عن عادل انه يستطيع التغيير هذا اللي ننشده، والحازم والشجاع الحقيقه انا عندي ملاحظه عليه. احنا منو انا ايد الاخ يزن، شنو الحازم والشجاع؟ يعني انا اريد يرجع عندي رئيس شجاع. شنو هي الشجاعه؟ الشجاعه نبني مؤسسات الدوله، انا ما اريد هو يقرر، اكو مؤسسات للدوله كنت تنبني. جيد. وهذا الخطا، وهذا التحدي الحازم والشجاع يرسل كتاب الى مجلس النواب انه صارت حادثه قدامي، الوزير الفلاني والوزير الفلاني، يا مجلس النواب قيلوهم خلي وحيلوهم للنزاهه. انا حادثه موثقه عنده فيديو. يفترض بانه هذا الحازم والشجاع يتحدث باسمه وهو يطلع يوضح هذه النقطه. انا لا ما عندي معلومه ما افتي، لكن اقول اكو شغله اساسيه. الان الصراع اكو صراعات مؤجله الان فقط بالوزارات، ترى هذا الحكي اللي صار، هاي المثاليه جزء من المثاليه فقط بالوزارات. هسه راح تجي الوكالات، راح يجون السفراء، راح يجون الهيئات. الكتل السياسيه ما متفقه على انه ذني ايضا يكون المستقلات، هذني يختار عادل عبد المهدي، كلهم محاصصات وتوزيع. هنا التحدي الاكبر، تحدي الامتحان الاكبر لعادل عبد المهدي في اختيار الهيئات واختيار القيادات العسكريه واختيار والتصويت عليهم في مجلس النواب، وهذه اكبر عقبه تواجه العراق. وانا حقيقه لا استطيع ان اقول انه كيف يمكن لعادل عبد المهدي ان يتجاوز هذا القادم في توزيع هذه الهيئات. جيد. 22 منصب الان امين عام مجلس الوزراء، امين عام مجلس الوزراء يعني المفترض متفقين عليه، داخل ذات الكتله اكو صراع الان موجود لانه ما يمكن حسم. يا سائرون داخل الكتله السياسيه. اي يا سائر. انت تقول سائرون، انا ما اعرف لا شغله معروفه هاي. السيد حميد الغزي لو سيد طارق خيكان. اقول يعني هذا انت تجاوب على السؤال. الوضع محمل باثقال لا حدود لها، وهذه الاثقال يجب ان يتصرف عادل عبد المهدي ضمن هذا الممكن. اما تطلب من عنده الحاله المثاليه، الحاله المثاليه لا تحقق، لا يستطيع هو ولا يستطيع اي واحد في هذا الوضع. السؤال الابرز، كيف ارتضى لنفسه ان يقود دفه سفينه في هاي الامواج المتلاطمه في هذا المحيط، وهاي السفينه مخترقه مخروقه، الجليديه ماكله كل خشبها، السفينه تكاد ان تغرق، وبالتالي يجب ان يتصدى شخص لتحمل المسؤوليه. يوم يجون على واحد يقول له تحمل انت المسؤوليه، من الجبن ان يقول لا انا ما اتحمل المسؤوليه لانه اكو ظروف، انا اتحمل المسؤوليه بهذه المواصفات. من يشوف الظروف غير مواتيه، بهذه الشروط علي من يشوف الظروف غير مواتيه، ماكو مستلزمات لنجاحه، وهو رجل علمنا على الزهد بالمنصب. ما استقال من نائب رئيس، ما معلوم انه ماكو. لا ما التعليق الاخير ما معلوم انه لا يمكن تحقيق النجاح. انا اعتقد يمكن تحقيق جزء من النجاح، مو النجاح اللي تتصور انه نجاح راح نتحول الى دوله
دوله مو بعيد، خلينا نقول مثل الاردن، لا ما نتحول بسهوله احنا دوله، نحتاج لنا وقت، نحتاج نفك هالاغلال، هذه القيود اللي مثقله علينا وعليك وعلى اعناقنا وعلى رؤوسنا من كل الكتل التي سيطرت على كل مفاصل الدوله أدت بالوضع السياسي أن يصير بها الحالة. جيد. أنا أعتقد أنه سيظهر جزء من النجاح، لكنه ليس بذاك النجاح اللي من حق المواطن أن يتوقع ما يريد، لكنه على أقل تقدير أزمة الكهرباء وحدة هي مهمة، يعني أزمة الخدمات عموما، وموضوع توفير فرص العمل، هذا التحدي الأكبر أمام عادل عبد المهدي. أنا أعتقد أنه جزء من النجاح يستطيع أن يحققه، إيش قد هذا يحقق حتى يقنع الشارع؟ جيد. هو الشارع هو الأساس مو الكتل السياسية، هذا الكلام. دكتور ريت، لا يمكن اكو تركيز اكبر من السيد عادل عبد المهدي على قضايا اكبر يجوز ما تهم الكتل السياسيه، ما تهم وزرائها، رجل يريد يشتغل مع المجتمع الدولي لابراز هويه العراق الاقتصاديه، شويه ترهل اللي بالدوله يقضي عليه، هاي غير محسوسه، يمكن المواطن ما يحس بيها، لكن دا يشتغل حتى يسلم الدفه بعد 4 سنين لغيره. هذا صحيح. شوف انا اقول لك سيد عادل، يعني حقيقة احنا اللي عرفنا منه خلال هاي ال 15 سنة، هو اولا يعمل بصمت، ويعمل مثل ما قلت انت على المشاريع الكبيرة، دائما يعني خلينا نقول عقليته مركزة على المشاريع الكبيرة وما يدخل في غوص في التفاصيل. حتى في الوزارات، وزارة المالية مثلا التزم ملف الديون الخارجية وخلص العراق من اكثر من 120 مليار دولار في وقتها، ولو باقي اليوم كانت يعني كارثة على العراق. في وزارة النفط حسن مثلا موضوع الغاز. هي شنو الفائده؟ لا خلصنا حتى ابين لك 80% من ديوننا الان رجعت مره ثانيه. اي خلينا نتفق احنا اتفاقات اوليه. اولا 100% السيد عادل عبد المهدي هو رجل هذه المرحله، يعني خلينا نقول الرجل المناسب لهذه المرحله في هذا الخضم السياسي اللي هو موجود حاليا، ماكو رجل اخر مناسب له، وهذا الواقع راح يبقى لهذه ال4 سنوات. انطيني ملمح انه السيد عادل عبد المهدي هو المناسب بهالمرحله، لان ماكو غيره. ما اليوم شنو هسه اي شخصيه اخرى ما تقدر تجي توازي بوجود يعني عقليه السيد عادل في اداره الازمات. هو رجل توازن حقيقه السيد عادل. احنا نوبات من يعني ننقد الاشياء خاصه بالاعلام، نحاول جهد الامكان ان نوصل الصوره الواضحه، نقول امشي ورا المبكيك لا تمشي ورا المضحكك، نحاول ان يعني نقول الاشياء الخطا بصدقيه متناهيه وشفافيه حتى على الاقل الرجل ياخذ. هاي التفاصيل الصغيره لها مردودات كبيره على الناس. اللي انت تقوله اللي هو هذا التفكير، يعني العمل بهدوء والعمل استراتيجي على ملفات كبرى، هذا ما يبين للناس خاصه في منصب رئيس الوزراء. وقد لا اتفق يعني مع السيد يزن انه موضوعه الحزم ما نريد قرارات، لا احنا اليوم في ظرف استثنائي نريد قرارات حازمه. ليش؟ هو مثلا قرار فتح الخضراء برغم الضغوط السفاره الامريكيه وهذا الشارع، وانا عندي معلومات مؤكده انه السفاره الامريكيه كانت ما قابله. هذا مو قرار حازم وشجاع وسريع حتى اسرع من البرنامج الحكومي؟ هذا مو شجاع؟ سيد عادل يطلع اليوم بدون حمايات، من دون هاي الهلمه الكبيره اللي نشوفها في مواكب رؤساء الوزراء السابقين. مو شجاعه؟ لا شجاعه. هو الرجل عنده هاي الشجاعه، لكن نريد اكثر بعد، نريد رئاسه الوزراء تاخذ دور اقوى حتى على الاقل ترجع يعني الثقه المفقوده بين المواطن وبين الحكومه وبين القرارات الحكوميه. ايش تاخذ دور وين؟ بالوزارات، باداء الوزراء، هو هذا اللي اختارته الكتل. لذلك احنا نقول مثلا مثل ما قال الدكتور علي، كانت سقف المطامح عند الناس وعدنا كبير جدا، لكن الواقع السياسي متدني جدا، فكان المفروض احنا نعرف وين سقف مطامحنا حقيقه. اليوم بعد مرور شهرين على الحكومه، المفروض اليوم يقعد السيد عادل 60 يوم مع كل الوزارات ويشوف شنو القرارات التي، المفروض ما ياخذ الموضوعة الوزارات من أهل القرار بالوزارة. المفروض يروح للموظفين الصغار، المهندسين، الأطباء في هذه الوزارات، الناس اللي هم مهمشين حقيقة. من يقدر يحكم الموظفين؟ لا لأن الملفات الفساد يا أخوان هي عند الرؤوس.
ملفات الفساد عند الرؤوس. اكو ناس لامتها من راح الحسينيه قالت له شنو انت محافظ؟ لا اختلف، رايح مجتمع مجلس قضاء. اي نعم هذا موضوع اخر، هذا موضوع لا جماهيري. تريد يروح يحكي مع الموظفين. يا موظف اليوم ينطي وزيره ثانيه مثل ما قال لك استاذ علي، يعني شنو رئيس وزراء مهمته يروح يشوف الوزير شلون يشتغل؟ ليش يا موظف؟ انا تجيني تقارير وظيفته ان يختار وزير صالح ويطمئن وراسه يبرد. الوزاره الفلانيه خليتها عند فلان، الهيئه الفلانيه خليتها عند فلان. تجيني تقارير يوميه عما يحدث في الوزارات وعما يحدث من اوامر اداريه وعن ملفات الفساد. احنا مش شامين. نعم في ذاك احنا مش شاملين، جاي نشوف الاداء. لذلك على السيد عادل ان يوازن بين خطه الاستراتيجيه الكبرى اللي كان يمارسها في وزارات أخرى وبين وجوده في رئاسة الوزراء وجود يختلف تماما. يجب أن يكون رئيس الوزراء واضح شفاف في كل شيء، ويجب أن يكون هو في داخل الحدث مو هو رد فعل الحدث. جيد استاذ يزن، اذا المرحله الانتقاليه اللي افترضناها هسه ويمكن افترضناها بالتقرير وانت ايدتها، هاي المرحله الانتقاليه تخلينا ما يسمى بانه حزب الدعوه ودولته العميقه كانت مسؤوله عن هذا الخراب، اجي استبدلها بخراب بديل، اقبل كل الاخطاء ما بعد ازاحه حزب الدعوه، اقبل بكل الاخطاء اللي ممكن تصير عند الوزراء، والله شنو بس هدفي ازيح الدوله العميقه او ما يسمى بالدوله العميقه لحزب الدعوه؟ يعني هسه بغض النظر عنها حكومه انتقاليه، هي حكومه اصلاح المفروض. انت سؤال البرنامج هي حكومه اصلاح مصالح. الاصلاح شنو مشاكلنا اللي بحاجه الى اصلاح؟ خدمات وثقه الشارع في هذا النظام السياسي وبالحكومه وبالدوله وبالسياسيين. انت اليوم يمكن البلد الوحيد احنا بالدنيا عاده في اي شعب في اي دوله اذا اكو نسبه عدم تأييد للنظام السياسي، مو لشخص، للنظام السياسي 30 40% اكو خلل، يعني هذا النظام راح يسقط. احنا اكثر من 90%، وهذا رقم ما ابالغ به. الزم اي 10 عشوائيين بالشارع اليوم اسالهم عن النظام السياسي، 10 يغلطون عن النظام السياسي ويعتقدون يمثلهم. اذا احنا اكو ازمه ثقه بين المواطن. هم اكو ازدواجيه، هذول ال10 راحوا انتخبوا، 6 أو 5 منهم راحوا انتخبوا، صحيح، ولكن انا اقول ما عندهم ثقه بهذا النظام السياسي. هو بعد انت تدري احنا شعب ويا الموجود. زين صدام صفقنا، احتلال صفقنا، داعش صفقنا، حشد صفقنا، صفق الكل، ما عندنا اشكال، يعني نمشي ويا الجو. ولكن هذا الشارع ينفجر بلحظه من اللحظات. انا اقول حتى ما ينفجر هذا الشارع احنا بحاجه الى اصلاح، الاصلاح ان نقدم خدمات وان نعيد ثقه الناس بالنظام السياسي. ثقه الناس بالنظام السياسي ما تصير والله باعاده ثقه المجتمع الدولي اقتصاديا بالعراق ولا بشطب الديون. الشارع ما تاكل عنده هاي القضيه. جيد. يريد خدمات ويريد يشوف حكومه تحاسب فاسد. هل الحكومه تجي تحاسب فاسد؟ هل الحكومه برئاسه السيد عادل عبد المهدي هل قادره على اعاده ثقه المجتمع بالنظام السياسي؟ لا حتما لا. اولا الشيء لازم تسوي تقدم خدمات، يعني احنا رايحين الى مقدمات ثوره شعبيه 100%. احنا بحاجه لتقديم خدمات وبحاجه انه نحاسب. احنا ما اظن راح نحاسب لانه احنا ماشيين على نفس المنوال. يعني انت تحاسب لازم تبدي بناس نظيفه وتحاسب القديم. انت بديت بناس عليهم شبهات، عليهم مشاكل ايضا تصير، يعني نفس المشاكل القديمه، وما مرت شهرين وشفت من عندهم، مو بس تاريخهم. وهاي على مستوى الوزراء فقط. يعني الوكلاء بعدهم نفسهم، المدراء نفسهم، الهيئات نفسهم، والمحافظين نفسهم. يعني تخيل محافظ، وانا احكي عادي، يعني محافظ صلاح الدين يصدر قرار يعزل كل مدراء الدوائر في المحافظه، ما صار في اي مكان بالعالم، الكل شلع ولا واحد يبقي، يشيل الكل ويفتح بوصله جديده. جيد. طيب هاي العقده ما خلصتوا منها؟ يا اخواني بن صلاح الدين احكي لك عن نجف مثلا، شو اسوي لك يعني؟ هسه قبل قول لي عقدتي ابو مازن، هسه عندي محافظ جديد مو ابو مازن، هم نفس الموال نفس النهج. اجى عرضهن كلهن زقاتن، اكو اثنين صدق حق بورصه، اكو اثنين رجعوا لمناصبهم ثاني يوم بكتاب ثاني، يعني اليوم يصدر كتاب يشيل الكل، ثاني يوم يرجع اثنين ويقوم يبدلهم واحد هاي هم حملها على الحكومه وحملها على السيد عادل عبد المهدي. سوداويين احنا، اقول لك سوداويين شو الكلام كله. يعني هاي الكتل اللي جابت، ما حد يحكي على الكتل اللي باعت الوزاره وراحت اتفقت وبعمان او بصلاح الدين او بالموصل او ما ادري بوين، هذول شو ما حد يحكي عنهم انه هذول جابوا ناس او بغداد او بالبصره الان هذا او بابل، هذني كلهم. لا محاوله الدفع على انه البيع والشراء بس بديت الصفحه اضيف تمام. اتفق معك بابل والمحافظ وبغداد وكلهن زين. ماكو
الان ما حد يلوم الكتل السياسيه، شو اللوم متوجه على رجل واحد انه هو المسؤول عن هذا، رئيس وزراء السلطه التنفيذيه، هو اناط المسؤوليه بالوزراء، اناط بالمحافظين، هذا الاسلوب الصحيح بالعمل، اما يتدخل هو يروح يجيب الموظفين ويقول لهم تعالوا انطوني، لا ماكو هيك حكي، المفروض الدوله ما تنبني هيك، واحنا ما نريدها تنبني هيك، اكو رئيس اوحد هو بيده وما بيده وهو اللي يقرر، لا هذا ما يمشي، ان كان عادل عبد المهدي ولا غير عادل عبد المهدي، ولا يكون له قال لك استاذ يزن، قال لك يعرف بكل شيء، يعني يرتضي على نفسه يصير شاهد زور على اداء الكتل السياسيه ووزرائها، شلون يرتضي على نفسه؟ عزيزي الان الكتل السياسيه دا تجيب هذا، دا تقول له انا هذا مرشح، هذا مرشحي، هذا هو عنده معايير، المعايير مالته انه ما يكون حسب النظام، حسب القانون، شلون صار ورا هالستار هو ما يدري، هذا الستار انت تعرف هو ما يعرف، ما يدري، ماكو حكي هذا، ماكو شيء يبين انه هذا المعايير اللي ينطبق على وزراء، معايير قال له لانه انت المساءله والعداله وما عليه قيد جنائي، مو هيك، وشهادته صحيحه، هاي 3 معايير اللي طلبوها مجلس النواب من عنده، هذه هو مسؤول عنها، اذا كان اكو بيها هذا المعيار فلتر بعد اختياره، مو قبل اختياره، ما قبل اكو معايير لاختياره عزيزي، قبل اختياره، وهذه 3 بعد الاختيار. الكتل السياسيه من تنطي، الكتل السياسيه من تنطي، قصدي ذم المعايير ينطبقا على ما لا يقل عن فد 3 ملايين عراقي، صحيح، 4 ملايين عراقي، 5 ملايين عراقي، جيد، ليش اجي على 22 ما اجي انا بيهم 10 بيهم مشاكل؟ انا ما جايبهم المشاكل، دول هم انت جايبهم المشاكل، انت اللي جايبهم المشاكل، انا دا اعرفهم المجلس، ليش قبلت بيهم عزيزي انا ليش مجلس النواب يقبل؟ ليش مجلس النواب يصوت لهم؟ مش هي كتل السياسيه مجلس النواب؟ مش هو فرد واحد ومجلس النواب 329؟ ليش المجلس النواب يصوت؟ ليش ما لهم مجلس النواب؟ ليش صوتوا عليهم انتم؟ من انت الان اكو عندك مشكله فيهم وذول انباعوا وانتم تعرفون والكتل السياسيه بيناتهم متنافسين، من هذا يبيع انت تعرف عنه، جيد، ومن انت تبيع ذاك يعرف عنه، جيد، ومن ليش صوتوا عليه؟ من رجل بتاريخه وبعمره، من اجوا فرضوا عليه وزراء بهذه الطريقه، ما فرضوا، اجى دا يقول له دني انا ليش يقبل؟ ليش يستمر؟ عزيزي دني 3 ليستات انا عندي الان دا اقدمه الى مجلس النواب، مجلس النواب يجي يختار هالمعايير ال3 القانونيه، اما ما عدا ذلك شنو بالنوايا شلون صار وشنو وعد وشنو قال لهم، هذا الكلام يتبين بالعمل، ومجلس النواب والكتل السياسيه هذا اللي لا. الان انت تريد من عنده، هو عنده يعلم الغيب ويعلم ما تم قبلا، هذا تحميل الامر. والشغله الثانيه اللي انا احب، لا انا احب تعليق بسيط، يقول انه الزيارات اللي يقوم بها عادل عبد المهدي، انا اشوف الزيارات اللي يقوم، شنو ابو البصره شو يستفيد من الحسينيه؟ لا، لازم يسوي للحسينيه ويروح للبصره ايضا هم يزورهم ويشوف مشاكلهم. راح البوب الشام مثلا، راح البوب الشام ثاني يوم نزلت الشفلات، اكو عنده مشكله كانت، ثاني يوم نزل العمل واشتغل الرجال. بمكانات ثانيه اكو مشكله. هل هو هذا اسلوب الاداره الصحيح للدوله؟ لا مو هذا الاسلوب، لا مو هذا مسؤوليه محافظ، مسؤوليته قطعا 100%، لكنه انت هيكل الدوله هيكل منهك، هيكل منتهي، هيكل لا يطلع من عنده. معقوله البصره كلها بامكاناتها محافظه ومجلس محافظه والاداره المحليه وحكومه اتحاديه، يروح لواحد من العباس يحل مشكله المي مالتهم؟ هو هاي الدوله هيك؟ هذه الدوله مالتك مي صار لهم 10 سنوات، مي اهل البصره ما قادرين يوفرون لا المحافظه ولا يجي شخص واحد يجي يحل مشكلته. هذه الدوله اللي مستلمها، شلون يحلها؟ ما يقدر يتعكز عليه. انا اتصور انه اكو تحديات كبيره، التحديات شلون تنحل؟ تحديات بشيء موازي، شيء موازي بمكتب رئيس الوزراء بالاعمار، ما يروح لا هيئه استثمار فاشله تماما، كل استثمار ما صار عندنا بالعراق. الوزارات الحكوميه كلها هذا اللي شغلتها كلها ديكور، كلها اخذوا الفلوس الاستثماريه ايام فكره مجلس الاعمار موجوده وجزء منها مجلس الاعمار، لكنه ان تجي تنفذ بدوله متهالكه، عندك انت بالالاف موظفين في وزاره الكهرباء يكلفك الكيلو واط 20 سنت، في وقت تروح تشتريه ب 6 سنت ب 7 سنت، لكنه الدوله مكلبه لانه اكو مجموعه موظفين. هذا الشغل ما يشتغل هيك، هذا الدوله ستركشر الدوله هذا المستلم مستلم مجموعه انقاض من الدوله، انت تيجي تطلب من عنده لازم هو عنده عصا موسى بيوم وليله يحل المشكله. دكتور ليث، مال انه القوى السياسيه تريد تخدعنا، القوى السياسيه والجهات اللي دفعت بالسيد عادل عبد المهدي تريد تخدعنا وتريد تخليه بس مجرد جسر مرحله انتقاليه هسه 2 3 4. لا، يبدو ان الرجل ده يشتغل بطريقه يراد له في 8 سنين يلا يعيد ثقه المجتمع بالنظام السياسي، ونوعا ما نشوف بصيص امل وتحول. انا دائما ما اميل الى التعميم، يعني حتى من نقول القوى السياسيه خلينا نفصل القوى السياسيه احسن، يعني تفصيل القوى السياسيه وصلنا الى نتائج يعني على الاقل تكون قريبه من الواقع. اليوم انت يعني عندك خلينا نسميه محورين،
بالقوى السياسيه. محور علنا ويطالب مره ومرتين وثلاثه بحريه اختيار السيد عادل عبد المهدي لوزرائه اللي هم يعني خلينا نقول القائد في هذا المحور هو سائرون، وقد يميل اليه مره فتح مره الحكمه الى اخره. بس ترى اكو محور اخر معارض وبقوه ويحكي بالاعلام ويطالب بكل شيء، اللي هو مثلا المحور الكردي اليوم. ليش وزاره العدل الشخص المرشح مو من المكون الكردي؟ مو من المكون لماذا لم يتم التوافق عليه؟ لأن اكو صراع كردي على هذا الموضوع، وهم يصرحون علنا وعلانيه. طبعا هنا سيد عادل ايضا متجه نحو القوى الكرديه الرئيسيه وترك القوى الكرديه المعارضه حقيقه، وهذا ايضا هم ناظرين له يعني بصوره واضحه. ايضا في موضوع الوزاره الاخرى وزاره الدفاع مثلا، شو وين الصراع؟ الصراع على يدك اليسرى. صراع سني على يدك اليسرى. هناك صراع سني حول هذا الموضوع. هسه بعض الاخوان قال هذا صراع تجاري، هسه ما ندري احنا مثل خل اختم وزاره الدفاع. لا بس لا خل اختم وزاره الدفاع. بس بالوزاره الداخليه هناك صراع شيعي اليوم يا اخي، يا كتله البناء 4 مرات صراع واحد ما يخالف، بس 4 مرات لم يصوت على وزير الداخليه. غيروه يا اخي وزير الداخليه، ما معقوله. زين العدل صراع شيعي والدفاع صراع شيعي. العدل طبعا اثنيناتهم صراع شيعي. العدل طبعا اثنيناتهم. العدل الكرديه والدفاع السنيه اثنيناتهم صراع شيعي. طبعا والدفاع اذا بكل عشية هسه لو المسائرون والحكمه لو طق براسهم 100 نخله الوطنيه ما ياخذون الدفاع. شلون هذا ما يمكن. لولا سائرون والحكمه الوطنيه ما تاخذ وزاره الدفاع، لو يضرب 500 دقله كل الوطنيه. ايش حكي هذا؟ هو صراع شيعي واضح. هذا الصراع الشيعي ينعكس على السنه وينعكس على الكرد وينعكس على الاخرين. شو راح ينعكس على رئاسه الوزراء؟ لا هو معكوس على رئاسه الوزراء. رئاسه الوزراء هي ارجع اول، رئاسه الوزراء هي حكومه انتقاليه. زين، الصراع الشيعي حول حكومه اصلاح لو وليمه مصالح. هم نص خل اختم هم نص طبعا. يعني ما اتفق اكو طرف وليمه اصلاح وليمه اصلاح ممكن، يعني وليمه اصلاح يعني جزء بها اكيد اكو اصلاح، اكو تقدم انه اكو نازل عن الوزاره. اريد اختم بسؤال جوهري، هل هناك من يسعى، واريد اجابه نعم او لا من الضيوف الثلاثه، من يسعى سواء قوى سياسيه او شخصيه معينه من يسعى الى لاسقاط حكومه عبد المهدي والقفز على رئاسه الوزراء خلال هذه الفتره؟ افشال حكومه عبد المهدي، افشالها وثم سحب الثقه عنها ويطمح بالرئاسه. خلاص تنتهي مهمته اللي هي كبري. مطلوب سؤال يعني اكو سؤال جواب؟ لا. سؤال ثاني وراه؟ لا نعم. هو هذا. نعم. اكو هيك شخصيه حزب؟ نعم موجود. نعم موجود. نعم. وهناك وانا اقول اسقاط السيد عادل هو اسقاط لهذه الكتله السياسيه التي تسعى لاسقاطه. موجوده هاي الكتله السياسيه موجود. اكو سعي سعد يزيد؟ مو يعني خليني اقول الكتله حتى هيك نوضحها شويه بس هيك على السريع. يعني هي الكتله اللي تعتقد روحها ما حصلت شيء ونضحك عليها والاخرين اخذوا وهي ما اخذت شيء، هي من تسعى لاسقاط عادل عبد المهدي. يعني ما شنو ما حصل شيء. هو ادري انه راح يسال سؤال وراه. يعني قصده السيد ياسين الجفوري، شكرا جزيلا لك دكتور ليث شوبر، شكرا جزيلا لك سيد الدباغ، شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا. اشكركم واشوفكم باكر ان شاء الله.